بناء إن احترقت مصر بقى وإن غرقت بقى. السلام عليكم. جامع يعتبر الأقدم في مصر، قاوم كل الكوارث على مر العصور وموجود لحد النهاردة. رغم كده كان حواليه إشاعات كتير جدا والناس رفضت إنها تصلي فيه، فكان لازم نحكي عنه. قصتنا النهاردة عن جامع أحمد بن طولون، فمعاك محمد أنور ويلا بينا نبدأ. قصتنا بتبدأ في مصر، في وقت ما زاد نفوذ الترك في الدولة العباسية وسيطروا على كل أمور الدولة. وقرر الخليفة أبو عبد الله المعتز إنه يعين الأمير بايكباك التركي والي على مصر، وبايكباك خلى واحد اسمه أحمد بن طولون ينوب عنه في حكم مصر. وابن طولون ده اتولد سنة 835 ميلاديا في مدينة سامراء في العراق، ونشأ نشأة عسكرية. ومن أول ما دخل مصر بدأ يثبت حكمه فيها، وقدر إنه ينفصل عن الدولة العباسية ويتحدى الخليفة. وبعد ما استقر حكمه بدأ يعمل أعمال عمرانية بينت اهتمامه الكبير بمصر، زي إنه بنى مدينة القطائع في القاهرة وخلاها عاصمة لولايته. ورغم إنه مش متبقي حاجة من المدينة دلوقتي بعد ما تم تدميرها بالكامل، إلا إن جامع ابن طولون مستمر زي ما هو لحد النهاردة وبيعتبر معجزة معمارية. فالجامع كان في نص مدينة القطائع وبيعتبر من أهم وأقدم الجوامع في العالم الإسلامي، وتالت الجوامع بعد الأول وهو جامع عمرو بن العاص اللي تعرض لإصلاحات وتعديلات كتير غيرته عن شكله الحقيقي. والتاني كان جامع العسكر اللي اتهدم تماما. علشان كده جامع ابن طولون بيعتبر أقدم الجوامع الموجودة في مصر. وكان سبب بناء الجامع إن الناس وقتها اشتكوا إن مسجد العسكر مش مكفيهم، فقرر ابن طولون يبني مسجد جديد على مساحة 6.5 فدان، وطبعا دي كانت مساحة كبيرة جدا. ولما جه يبنيه قال: أريد أن أبني بناء إن احترقت مصر بقى وإن غرقت بقى. فاتقال له إنه يبني بالجير والرماد والطوب الأحمر القوي، وما يخليش فيه رخام لأنه ما بيستحملش النار. واختار المكان على هضبة عالية جدا وهي جبل يشكر. واتبنى الجامع على إيد المهندس المسيحي سعيد بن كاتب الفرغاني. والجامع الحقيقة كان فيه حاجات كتير مميزة، زي الشبابيك الجصية اللي بيوصل عددها 128 شباك، كل واحد مختلف عن التاني. وكمان تعدد المحاريب في الجامع. لكن أكتر حاجة بتميز جامع ابن طولون هي المأذنة الملوية، اللي تعتبر أغرب مأذنة موجودة في مصر. وده لأننا عارفين إن السلالم بتبقى جوه المأذنة، لكن المأذنة في جامع ابن طولون مبنية من بره، علشان كده اسمها المأذنة الملوية، زي مأذنة جامع سامراء في العراق. وهنلاحظ كمان إن الزخارف اللي استخدمت في الجامع متأثرة بجامع سامراء بسبب نشأة ابن طولون هناك. ده غير إن الجامع فيه واحد من أقدم المنابر في القاهرة. وكمان الجامع له 42 باب، وده عدد كبير جدا بس علشان الناس اللي تيجي الجامع تدخل من أي اتجاه. والمدخل الرئيسي للجامع دلوقتي هو اللي جنب متحف جاير أندرسون، وده متحف مهم جدا مليان قصص وأساطير هحكي لكم عنه بعدين. نرجع تاني للجامع، هنلاقي إنه طلع عليه إشاعات كتير جدا خلت الناس تتجنبه. فبعد ما اتبنى الجامع اللي احتاج تكلفة كبيرة جدا، رفض الناس الصلاة فيه، وده لأنهم مش عارفين ابن طولون جاب الفلوس دي كلها منين. وكمان إنه معتمدش في البناء على عمدان الجوامع والكنائس القديمة، فتكلف فلوس أكتر. وطلعت قصة إن ابن طولون في يوم كان ماشي ورجل فرسه غرزت في الأرض ولقى كنز ضخم، والكنز ده بفلوسه اتبنى الجامع والمدينة. لكن طبعا الناس مقتنعتش بالكلام ده، وبعدها بسنين المكان بقى مهجور ومهمل تماما، وتحول ملجأ للناس بتستخبى فيه. وبالصدفة إن ده كان سبب رجوع الجامع للحياة من تاني. فكان في واحد من المماليك اسمه حسام الدين لاجين اشترك في قتل الملك الأشرف بن قلاوون، وده خلى المماليك وحلفاء الملك يدوروا عليه علشان ياخدوا حقهم ويقتلوه. فلاجين ملقاش مكان يستخبى فيه غير جامع ابن طولون، وفي الوقت ده كان مهجور وفي أسوأ حالاته. وأقسم لاجين إنه لو نجا وبقى ملك على مصر هيعيد إعماره. وبالفعل وفى لاجين بعهده، وكانت من أهم عمليات ترميم الجامع. لكن آخر محاولة لترميمه كانت نهاية التسعينات، لما وزارة الثقافة المصرية رممت زخرفه وافتتحته سنة 2005 كواحد من بين 38 مسجد اترمموا في مشروع القاهرة التاريخية. ولتأكيد أهميته فجامع أحمد بن طولون هو اللي موجود دلوقتي على ال5 جنيه المصرية، وبيعتبر من أهم المعالم الأثرية في القاهرة. وهتعرف لما تزوره وتبص من مأذنته ليه القاهرة اتسمت مدينة ال1000 مأذنة. وهنا هتكون خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب، ورشح لنا أماكن نتكلم عنها الفيديوهات الجاية. وما تنساش إن أحلى ما في المكان قصته. كان معاك محمد أنور. سلام عليكم.